شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ويانا هنا لاجئ عراقي اسمه مروان، يحب يحكي وياكم. تفضل مروان. السلام عليكم اخوي. عليكم السلام حبيبي. عمي مصطفى الحجي، سبيتنا ومالاتك ومقطعهن واني وبيتنا بساحة الخلاني، واعبر على جيراني وابوك سبع قناني، واغسل هدوم اخواني بالقاصر الياباني. طلعت كل شي ماكو، صدروا بيك امر القبض، ووين ما تروح راح يلقفوك. اطفر عمي، هاجر، كلها راح يلزموك. هسه انا بفنلندا خابصنا مصطفى الحجي ومالاتك تسويهن وانا عتيق. شنو هاي السكسوكه اللي مسويتي؟ هاي حاط عنبة، وين طابله ابو الفلافل واقعه من اللفة عنبة؟ عمي عيب، استحي، لا فادتك لا وي ولا وي ولا وي، وهسه كلها تدور عليك وي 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 وي. بس تجي الفنلندا ضام لك بطل كتشب، والله لا سبحك بيه. هاي سكسوكتك، لكن انت شنو بابا؟ شنو مسوي لي سكسوكه صفرة؟ وهاي وين قاعدين احنا؟ يلا اقطع.